السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير. المهم كما كتشوفوا، المهم بديت لكم الفيديو مع الطبيعة هذه، مع المنظر بحال هكا. وغنشارك معكم les vidéos اللي صيفط لي الوالده. بغات تشارك معكم الفيديو ديالها. المهم داكشي اللي كدير كتبغي تشاركو معكم، ونتمنى les vidéos يعجبوكم. ما تنساولاش من ال like ديالكم وال partage، surtout ال partage. ما كديروليش ال partage واللايكات وحتى الكومونتيرات. كومونتيو ليا شنو رايكم في الفيديو، واش عجبكم ولا ما عجبكمش. ونتمنى الفيديو يعجبكم وتكملوا الفيديو حتى التالي. المهم نخليكم تكملوا هذا المنظر هذا. صراحة اللي خرجت مشيت وقلت ضروري نصور لكم شوية المنظر بحال هكا ونعطيكم نتوما ال courage. الناس اللي ما كيقدروش ينوضوا يتمشاو، نمشيو نتمشاو، ضروري نمشي واخا غير نص ساعة في النهار. المهم دابا نخليكم مع الفيديو. صباح الخير. صباح الخير. شفت هاد النهار كطلع. ايوا، كنطلع الشتا، فرحانة هاد. الحمد لله، هاد النهار رحمة سيدي ربي. يا ربي كبير. طاحت الشتا تبارك الله، واخا كان الريح في الليل صراحة الله، ولكن الحمد لله. البوصيده ربي يدومها علينا يا ربي. اللهم امين. الجريدة دابا الحامضه ديال كتسقى. لا، الحمد لله، مسكينه كتسقى. خضوره بدا يدير الزهر. مسكناهاش هاد العام. هاد العام كاع ما الجفاف، ما سقيناها شيء. والرنج مازال ما حيدناه. اليوم واخا معروضين تجبدي لنا الكوكو ضروري. باش نطيب الولد عاد الغدا ديالو. ياك يا. بصيله، شوية ديال الثومه. اييه، شنو غدير لنا اليوم الغدا؟ انا غادي ندير له الروز، غادي ندير له الغدا، هو ما كياكلش المرقه. غادي نطيب له الروز. ديك المرقه ديال الدجاج طيبين لنا بها الروز. المرقه ديال الدجاج نطيب بها الروز باش انا خلاص، غديري فيها العطريه بحال ديما. إيه، العطريه بحال ديما. الملحة، الابزار. ودابا ما كياكلش المرقه، نحاول بزار شوية سكينجبير، نطيبوها المريقه، نطيب هذيك المرقه نطيب بها الروز باش كتخرج شي باسل. حتى يطيب الدجاج مزيان عاد تحيديه وديك المرقه طيبي بها. هي ديك المرقه نطيب بها الروز. شوية. باش ما يجيش الروز ميدو. oui، الروز بحال الطعام ما كيبغيوش يدام بزاف وبحال. صافي، دابا صافي يطيب. خلقو نسيت. دابا غادي نردو يطيب ونسقي مع الروز. ان شاء الله. خالتي، دابا خديتي هنايا الروز ما مغسولش؟ لا. وعلاش خالتي ما غسلتيهش؟ ما تغسلش حتى تحمر بالزيت. حتى يتحمر بالزيت. درتي قطيره، عندي غير شوية الزيت درتيها هنا، وغتبقاي تحمريه حتى يذهب شوية. منين يذهب غتغسليه. نغسلو وندير عليه الماء ديال الدجاج ولا الماء ديال اللحم. بغا يديرو باللحم. كيطيب لذيذ. يفور اللحم هذاك الماء ديالو، ولا فيه الشحمه، اللحم ما يفوروش بالشحمه. الا كان الشريطات. حيدلو الشحمه باش ما كتقهمش. حيدلو الشحمه ويفورو الماء ديالو ويطيب به الروز. كان احسن يكونوا دوك اللحمات اللي ما فيهمش الشحمه ولا الدجاج هكا؟ لا، بد الشحمه كتكون في اللحم، حيدهم باش ما كتقهمش. دابا خالتي غتكملي له التحمار هكا. نكمل له التحمار. وتغسليه وتخليه. نغسليه ونخليه على ما طيب. طيب الدجاج طيب. الدجاج مزيان. نحيدو هذاك الماء نطيب به الروز. دابا خالتي. دابا غادي نغسلو. نخليه يتقطر ونرد عليه هذيك المرقه ديال الدجاج طيب. الا قالوا لي حمروا لنا ندوزو في الفران. ما قالوكش حمريه. ندوزو في الكسكاس. هناوني. اللي بغاو هذا ديالو هو حبيبو. ايوا صافي، دابا نخليوه حتى تغسليه. اي صافي، دابا حتى. بغيتي مع الظلام، مع غير ضو الكوزينة ما كيبانش، مع الغيام ما كيبانش 100%. دابا غسلته. اييه، ودرتي درتو هنا ودرت عليه شوية د المرقه. باش هو كيطيب وانا كنزيد المرقه. انت كتزيدي المرقه باش ما تقواش. دابا كديري الزعفران شهره. كندير شوية الزعفران شهره. حدو كيطيب. انت كتزيدي المريقه ديالك. كتزيدي المريقه. هو خصو باش يطيب بالمرقه ديالو. ما تقوولوش الماء وتستيولو الماء، راه كيمشي كلشي، كيبقى هكا كيطيب الماء ديالو حتى كيطيب كاع، حتى كيطيب. وبلاتي غادي ندير عليه شوية المعدنوس ونرميه عليه. دابا نخليوه يطيب ومنين يوجد ان شاء الله نشاركو معاه. وجد طيابك. انا واجدة والطياب ديالي واجد. ايوا شوفوا صافي، حمرتي لهم الدجاج يجيو غير يسخنوا. والروز درت لهم خالتي خضيره مع بطاطا وخيزو. صافي شي كيجي فتول حبه على اختها. ايوا صافي نمشيو حنا ناكلو غدانا. ايوا ها انت سميرة درت معنا كسكسو. سميرة درتي معنا كسكسو، دابا درت قليل غير الدجاج. الكسكسو ديما كناكلوه، دابا عاود درت لكم الدجاج. صافي يلاه يعطيك الصحة. الا دزتو نديروه. صافي هي دابا درت الدجاج وكدير الفران ديال الزنقة. الفران ديال الزنقة. طيب الفران ديال الزنقة والخبز هو طايب في الفران ديال الزنقة. كطيبو بالعواد ياك سميرة؟ لا منين نجي ان شاء الله. دابا ندير هاد الدجاج فران الزنقة. ماشي فران الزنقة. صافي دابا مينا ملي غتجي غندير لها سميرة الدجاج والخبز هو الخبز هو ديال الزنقة. ملي غتجمع الخبز ديال الدار كيعجبني هو يبسوها. واش غادي ناكل؟ هذا اللي كناكل انا هو يبس. والله الا يبسوها. كل الفخاد معليش، وعمراتو بالشعريه، كتبان الشعرية غزاله مشرمله. ايوا لا عطاك الله الصحة. دابا ديري هنا في الفران يسخن. خبيزات ديال الدار. هانتي خبيزات سميرة دارتهم ديال الدار بلديين وتبارك الله كبار. هما ايوا شتي قطعي سميرة نشوف الخبز كي جاك من الداخل. خبز بنخالتو. بنخالتو تبارك الله. المفشفش راه مازال سخون. مازال سخون ومفشفش. ها انت راه بنخالتو. ها بنخالتو. الله يعطيك الله الصحة لاله. خارجه قلت ما كاينش خارجه. اييه وهنايا درت لنا سميرة الدغميره. ها انت كبيده وجنيوحات. اييه الدغميره والفول هنا كيسخن مشرمل. يا سلام. وهنايا لا هي الدغميره درت لها الزيتون بوحدها. سميرة ضروري من الشلاضه، ضروري من الشلاضه عندها. ها مطيشه، ها الباربه، ها الفول زعلوك ديال الفول، فول مشرمل. كاين اللي كيقولوا الفول مشرمل، كاين اللي كيقولوا زعلوك. وهادو الدجاجات ديالنا هي سميرة درت لهم الخصيص من تحت. هذا هو الطبيسيل ديالنا درتو سميرة في الفران مع الشعرية الشينوا مشرمل وحار. هادشي دابا الظلام كيبانش مزيان.